السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وسمحوا لي الا طولت عليكم، ولكن بغيت نجي وانا جايبه لكم الجديد. واليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم دخل الجديد عند رواق حواء، موديل ديال العيد، وجيت نصوروا لكم باش اللي بغات شي حاجة ان شاء الله الرحمن الرحيم تاخذها. فيلا هو بينا باش نبداو الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم شيماء، كي دايرة؟ بخير؟ لاباس؟ اي اي شيماء مستقبلانا بالعود والبخور. الله يعطيك الخير شيماء، بارك الله فيك، بارك الله فيك، اللهم امين يا ربي. عواشركم مباركة البنات، بكل ما تمنيتوا الله تعالى يستجب منكم الدعاء ويحقق لكم الاماني والرغبات، واللي عندها شي امنية عند الله سبحانه وتعالى الله تعالى يحققها لها في هذا النهار المبارك. كي دايرة شيماء؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي. انا عاوتاني على الجديد، واختي راه سمعت باللي كاين الجديد وكاين الجديد ديال العيد هاد المرة. هذا الموديل هذا بزاف ديال البنات كيسولوا على هذا الموديل هذا. اللي كيجي على شكل deux pièces، التحتاني كيكون على شكل غوب والفوقاني كيكون بحال هكا. ما شاء الله. البنات اللي بغاو يديروا الحزام. لا ما شاء الله زوين، يعني موديل ديال العيد، موديل ديال العيد. بالنسبة للثمن شيماء، قبل ما ندوزو للموديل تقولي لي الثمن اختي، الثمن. الثمن كيبقى 310 درهم. 300 10 درهم. هذيك ال10 اللي جا من طرفي غتحيد ليه، صافي خليوها 300 نيشان. بالنسبة للالوان اللي فيه، غزال هذا اللون هذا، عرفتي جا داك الكريمي مع هذاك اللون هو هذاك، فعلا فعلا موديل زوين. غير اللي لاحظت هو ان هذا الشكل ديالو ماشي بحال اللي لابسه، هذا فيه دوك الفريفرات في الجنب وفيه هذا ال motif هنايا في اليد بحال هكا. حتى هذا زوين صراحة، هذا الشكل ديالو زوين كاع. هذا الشكل هذا فيه هذا اللون. Donc هذا اللي فيه الفريفرات فيه داك اللون وفيه الموف فقط، يعني جوج الالوان زوينين، الالوان ديال العيد وديال الصيف. بالنسبة للموديل اللي انت لابسه فيه هذا، ما شاء الله. عليكم السلام ورحمة. فيها هذا اللون البنات، سمحوا لي قطعت معاكم، دخلت واحد ال cliente واضطرينا نقطعوا. شفتوا كيجي فيها هذاك السميطه اللي بغات مثلا تسدها على شكل عباءه، فهمتوا؟ وكتربطي هذيك السميطه مثلا لقدام. هذه ممكن الانسان كاع شيء ما يلبسها، يمشي بها مثلا المناسبة، مع صويك وصبيبات ديال المناسبات، وها انت لابسه شي حاجة اللي زوينة فيها هذا اللون هو اللي لابسه شيماء. زوينين صراحة. نشوف الدخلاني شيماء، ياخذوا فكرة على الدخلاني voilà، حيت كاين اللي كيحسب له راه فيها جوج كمام، ماشي جوج كمام البنات، لداخل كسيوه والفوقاني بالكم. Donc الالوان اللي فيهم الموديل ديال العيد، ديال العيد. بالنسبة للموديل ديال العيد رائعة، الالوان زوينين البنات، هانتوما كتشوفوا الالوان ديال العيد، يعني الوان زاهيه كما كنقولوا ديال نهار العيد. الاسود ما جاش ياك شيماء؟ الاسود ما جاش. مرحبا بكم البنات، اللي بغات شي حاجة تواصل على الرقم اللي غادي نخليه في الشاشة ظاهر، وتوصل كيف ما قلت لكم داخل المغرب راه مجاني. واللي بغات تجي المحل تشوف وتقيس مرحبا بها، الف مرحبا. اللي جات من طرفي ان شاء الله غتبقى لها العباءة ب 300 درهم ياك شيماء؟ ومرحبا بكم. وكلمه ختامية شيماء. كنشكر البنات بزاف بزاف على الكومونتات الزوينة ديالهم، والله العظيم الا كتشرفونا ملي كتدخلوا المحل، هذا الشرف لينا. وراه كتعجبيهم الموديلات اللي كتلبسي، دخلي les commentaires وقراي، راه كيقولوا لي الموديل اللي لابسه شيماء، الموديل اللي لابسه شيماء. شكرا لكم البنات بزاف بزاف، والله الا ب les commentaires ديالكم كتفرحونا وكتزيدوا تحفزونا اننا نديروا الموديلات اكثر بكل حب. هذاك الشيء اللي كاين ليك انت اكيد حواء، ولكل متحجبه ولكل منقبة، كنفتخروا بك، وشكرا جزيلا لكم. شكرا بزاف شيماء، حتى انت بارك الله فيك. بارك الله فيك شيماء. ما بقى لي الا نقول لكم اعزائي عزيزاتي الغاليات، عواشركم مباركة، عيدكم مبارك سعيد. في حالة ما عاودناش تلاقينا مرة اخرى، وان شاء الله الرحمن الرحيم مور العيد كنوعدكم فيديوهات زوينة ان شاء الله، موديلات زوينين، اي جديد غادي تبقاو دائما معايا على علم به. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.